عنده كونجيلاتور وهذه ديال الشاب ولا عنده طبالي. اليوم بمقر الولايه وفي اطار تفعيل اتفاقيه الشراكه المبرمه بين مؤسسه محمد السادس لاعاده بناء السجناء واللجنه الاقليميه للمبادره الوطنيه للتنميه البشريه بعماله اكادير الدوتنان. اليوم وزعنا 24 مشروع لفائده 24 مستفيد. هاد المستفيدين خضعوا لواحد البرنامج مندمج داخل المراكز المصاحبه، شمل مجموعه من المحاور، منها ما هو عائلي واداري وقضائي وصحي وتعليمي وتكويني. وتوج هاد المواكبه والمصاحبه بتوزيع 24 مشروع لفائدتهم، وقد غطت هذه المشاريع جميع المجالات، منها ما هو صناعي وحرفي وخدماتي. وتندرج هذه العمليه في اطار اعاده ادماج هذه الفئه في النسيج الاجتماعي والاقتصادي. وقد بلغت التكلفه الاجماليه لهذه المشاريع 854,000 درهم. احنا يعني تنشكروا صاحب الجلاله ابتداء على هذه الالتفاته المولويه اللي تكرست على ارض الواقع. يعني كانت بادره جد طيبه، يعني غادي تنتشر لواحد المجموعه كبيره ديال او عدد من الاخوان اللي سبق لهم كانوا في السجن، وغيبداو ان شاء الله يعني بدايات اللي ان شاء الله تكون موفقه في الحياه اليوميه ان شاء الله. وتشكروا كذلك السيد الوالي على هاد الجهود ديالو وهاد الالتفاته كذلك اللي قام بها تجاه هاد الناس هادو. صراحة هذه المبادرة هذه اللي استفدنا منها أنا وعدة من الشباب أصلا اللي كانوا في السجن. بعد يعني الخروج ديالهم من السجن أيضا تمت يعني المواكبة ديالهم من طرف مؤسسة محمد السادس لإعادة إدماج السجناء مدة من الزمن، حيث تم التكوين ديالهم. وفي هذا الإطار هذا الحمد لله يعني بعد مدة يعني ديال التكوين يعني استفدوا كلهم من يعني المشاريع ديالهم، مشاريع مدربة للداخل طبعا، واللي غتزيد يعني تنمي القدرة ديالهم وغتزيد تدمجهم في قطاع الشغل في المغرب اللي كيعيش يعني واحد التخبطات هذه الايام هذه. ولكن الحمد لله بعد هذه المبادره اللي جات من سيدنا محمد السادس نصره الله، فكل الناس فرحانين صراحه، كل المستفيدين فرحانين وكل شيء مزيان الحمد لله.